سلام تعني حبلي كوراتن فتواتن تخطاتلتي مدف سابوين تايمس لمون كم تلمود نسعة الزحرنا يوم حصرتن وانا ونزلنا يمزينات حزنا لكم مسينا لنا نسنا مكتالكم نعدم فلماك عند نتاتم نباهم كنبل حيل أير روسيا إيتوبيا كأطو مخانو تقاليسو حيل أير روسيا ناب إيتوبيا زاعتو اللو مقنيات انتايو بزرزر نباهم كنبلوينا برهانا قبر قرقس ويخا لفعاتي تسفالني هيوتو أو حدقا كم زلو زملاخته بسلك السزاربو كدح وزيو أزرار بخوينلوم بفلاي ازي ميستراوي نايسلك صانحيت نبوزحات زقرم خوينلوم دحر بايتا اتول كسبون زق على حندات بحال اللي ركب زرزرو كسمعيهم كابز بتوساخي جوج لفانو بستطناخر ملك عزف نوزلو متقعتات تناخيرو بمقصل بعمايت زقصرو حيلتا سراويت مكلخال إيتوبيا عدد موت مؤصلتن مرخاتن كم زقبرو من بركز زوال عصورات كم زواننا تسمع له زرزرو كسمعيهم لايك كومنت شير سبسكرايب مغوار كتزنقعو ببزلخمو سناي صانحيت يقبرلنا چاینا نو تهدراو سقومت أمريكا بمخنان نيكولاس مادرو بقولتف كفتح تصاوعي تقريبا منغست چاینا أمريكا بالعلم فنزويلا زوسدته وتهدراو سقومتي مأسر ات بريزيدنت حويسم زي حقاوه نايوز عمت التوقت بله بتريكوني ناتولا مينستري قدات وصا چاینا لو ما أبزاوصو مقلسيه مادرو بقولتف بزي زخون قرمه كونت كفتح تصاوعي تقريبا چاینا نمأسرتي مادرو چويا خطبل زقلساتو انت تكون أمريكا نلو علاونات حقر بمتحاس بريزيدنت مجوايا بمسارة هجرة حق تقبل نتيبلون كتبليها زي تقصت ما دروح جون حقاو مرحي فنزويلا مخانون بيجينغ أبزرق حتى مجلس الرقاقي صالة زو خونت حقر أبوشت أو قدايت قالوا حقر إذا كتقتو ويقع منقس بحيلك تغير مسل يبلان كتبل زقالسات جاينا حزبي فنزويلا عدلو بعلو كوسن مسل اللو انت خونقن اتي أمريكا زو سدتو سقومتين نزم مسل زي تحسل زو خونم أفت زوفا زيادة حوكت كمزة سعب عطنك علم چاینا مصر روسيا بمخان أمريكا زخونن وسانو بايتو صدتا حورات حقرات تدفع كم زلاون تسميلهم كلتين حقرات از سقومت أمريكا تكبر هجراو قبر شبرا يزبل حيال مجلس كهباون يدفعلو اللواكبل فلفل حبريتا ملاخيتلهم أب كبابي دماركوس فانو بستدراجو ملكو بزوسدو خندبتا وتهدراو سقومتم بركز زبالو أبلا سراويت مكلخال إيتوبيا عدد موتن مؤصلتن كمز قبر استقلس انتخون قصرمون وحداث زي بحالو كمز مارخة تقليسو سراويت فانو أبتي بمثل حقيزو الزرقو حابريتا كمز ملاختم كفل سراويت عسران حموشتن سراويت مكلخال إيتوبيا بستوسدو خندبتا وسقومتم بركز زبالا مكيسرا أبل علت سراويت كمز سعبايو زتقلس جنرال سوفيناس أحمد كم زمرح زيتا نجرالو السراويت مكلخال إيتوبيا كبير زيتا بحاله نواتوان أكالون كسارا كم زقت أمو يستقلس قصرام علا وزيخون أبلا السراويت مكلخال إيتوبيا كم زيتا قتلون كم زقصرون زتقلس انتخون بتمساسالي بعسرت تزقصرو حيلتا السراويت مكلخال إيتوبيا كم زيتا محرقو يستقلس هابت بمثلة حاجز استزرق حبريتاون حيلتا تفانو بركز بلعتكي كابز حيل زي كم زمنزعو أرقاقي صملوم حيل أير روسيا حاويسو حمشتا هاجرات آب مريت أير بشوفتو كساتوف مخانم تسمعهم مبل 9 عامت مسرة حيل أير إيتوبيا نمذكر روسيا حاويسو حمشتا هاجرات زحاقف مريت أير آب تحت السماء بشوفتو ككاد مخان تسمعهم حيل أير إيتوبيا مبل 9 عامت من مسرة حيل أير إيتوبيا نمذكر كاب 10 حمشتا اسك 10 شعتت الريك لتشان 10 شمانتن عامت مرت باقو تسرقز نايس اليمان بسا مريت أير عسران شدشتن بزبل سيامة كاير مخانو تسمع لهم بمسارات حيل أير إيتوبيا زوصو مجلسيه إذا حيل أير إيتوبيا ملكة حارنة حادنة بزبل مريح قال زخري تاريكا وتصنبل اتتكال أبناي 9 عامت قعزو لعلا وحاقرن علم لخاو تلوخوتات سلام عب معقاب زمزقب عاوت زذكري كبل تعيش لهم اتنا إيتوبيا أنا بالسماي بزبل رأس زتدالون أير مريتم هم مشتها قراز الساتفلو بعين تفولي كم زخونا عدالو اتمدبه قليت لهم زي كاتينا أير مرئته مسعى عقمي آفيشن بحبار مهناس بزبل مريح قال إكسبو تكنولوجي آفيشن 2026 كم زكايدون حيل أير إيتوبيا أفليت اللهم أفتي إكسبو لعلي 20 حمشتن ناوشت حاجرن وزقان كوبانيات التكنولوجي فريات كهرباء تثبيت كم زقبر زي تغسات من قد أير إيتوبيا زبس حتى درجة نمقلاز علما مدلا مخانو تتقيس اللهم لامازي مريت حيل أير إيتوبيا نإيرترا نتقرأ نقبصن ملغتن محلاف علما
ክኸውን ከም ዝኽእልን እንዳጠቀሰ ይርከብ ስርዓት ብልጽግና ዘለዎ ቁጠባ ዓቕሚ ሙሉእ ኣብ ዕድጊት ኣጽዋር ብምግባር ኣብ ቴክኖሎጂ ዝተሓጸረ ሰራዊት ይሃንጽ ከም ዘሎ ብተደጋጋሚ ክፍክር ይረኣዩ እዚ ፈኸራ ድማ ብተግባር ንምርኣይ ዝዓለመ ብዝመስል መልክዑ ናይ ሓይልታት ሩስያ ሓዊሱ ንኻልኦት ሃገራት ብምዕዳም ኣብዚ ናይ ነፈርቲ ኩናት ምርኢት ንኤርትራ ንትግራይ ንግብፅን መልእኽቲ ክሕልፍ ክሙክር ከም ዝኽእል ተጠቒሱሎ ልፍዓተይ ተስፋለኒ ብርሃነ ገብረ ገርግስ ኣብ ከቢድ ወጥሪ ከም ዝኣተወ ገሊጹ ብርሃነ ገብረ ገርግስ ልፍዓተይ ተስፋለኒ ንጀነራላት ትግራይ ከም ዝጸረፎም ኣረጋይ ቢተው ኣብ ታርጌት ሚድያ ቀሪቡ ምዝራቡ ስዒቡ ልፍዓተይ ተስፋለኒ ንህይወተይ ኣብ ስጋኣት ኣትየለኹ ክብል ጠቒሱሎ ልፍዓተይ ተስፋለኒ ንበዓል ዋና ታርጌት ሚድያ ብስልኪ ብምድዋል ኣብ ዝሃቦ ርእይቶም ከተቕትለኒ ትኽእል ኢኻ እቲ ዝተለቐቐ ቪድዮ ቀልጢፍኩም ኣልዕሉለይ ኣነ ንጀነራላት ኣይተጻረፍኩን ኣረጋይ ቢተው ዝሕለፎ መልእኽቲ እውን ኮነ ተባሂሉ ንዓይኒ ምጥቃዕ ዝዓለመ እዩ ዓይነት ሓሳብ ከንጸባርቕ ተራእዩሎ ልፍዓተይ ተስፋለኒ ብርሃነ ገብረ ገርግስ ወይ ከዓ ሰብ ዝሳእነሰ ብዝብል ስያመ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ክንቀሳቐስ ዝፍለጥ ዝውልቀ ሰብ እዚ ንልዕሊ 15 ዓመታት ክቃለሰሉ ዝጸንሐ ኣካይዳ ብምቕያር ብፍላይ ድማ ንመሪሕነት ሕወሓት ብትሪ ብምውቃስ ንጀነራል ጻድቃን ገብረትንሳኤን ንጌታቸው ረዳን ድማ ብተቃራኒ ይቅርታ ብምሕታት ኣብ ጽምዶ ይካይዱ ኣለዉ ዝበሎም ገበናት እውን ብምንጽብራቕ ቃለ ምሕተት መክያዱ ኣዘራራብ ኮይኑ ቀኒዩ እዩ ኣብዚ ጉዳይ ምላሽ ዝሃበ ኣረጋዊ ቢተው ድማ ኣብ ታርጌት ሚድያ ቀሪቡ ኣብ ዝሃቦ ርእይቶም ብርክት ዝበሉ ሓደሽቲ ዝተባሃለሎም ድሕረ ባይታ ብርሃነ ገብረ ገርግስ ዘቃልዕ ሓበሬታ ሂቡ እዩ ብፍላይ ንጀነራል ምግበይ ሓይሊ ሓዊሱ ንጀነራል ወድን በይተይ ደደባትን ደናቁርን ክብል ጸሪፍዎም ብዝብል ኣረጋዊ ቢተው ኣብቲ ምስ ታርጌት ሚድያ ኣብ ዝነበሩ ጻኒሕ ዝጠቐሰ እንትኸውን እዚ ሓሳብ እዚ ንህይወተይ ሓደጋ ዘምጽእ እዩ ዝበለ ብርሃነ ገብረ ገርግስ ንታርጌት ሚድያ ስልኪ ብምድዋል እዛ ቪድዮ ቀልጢፋ ክትለዓል ኣለዋ ዝብል ሓሳብ ከንጸባርቐ ተራእዩሎም ቫይራል እንጂ ዝኸይድ ዘሎ ንሳቶም ፀዊዖም ኣለዉ ፀዋሕሊ ምግበይ ማለት ኢና እየ ተረዲኻኒ هذه تسلع لهم معتي بتعمي تبغي مثلا بتعمي فايرال أجندة مش كونه تلعب كاية ترجمي ولا كروب كاس غيرهم على تيك توك أو دع سلا شغلوه هذه كنت تورش كسلمني كاي هذا تسلع لي ويقع هاي تتغيرهم مالك ليش تانا جنرال أصرف ومثل الشعب تسويقات تبغي هذا يكون لايس أو حدا زود قيم زمسات اليوم جنبار عزتيهم جنرالاتيهم أول حاجة دعوة ناس يدحنا السكون وانتنا يولك عندي كل كايت سكوس برا زمسات لا يتقتل النقاش هذه كان ناقوي ولا لا عندي لا يتقتل من طرف النزول العربي يفتو قد بت ما إنه تارجته فوق لزم جنرالات كوي تصفهم زول تردي كاديو يكال حول إذا شيء بتعم حتى جنيا نجاري هذون ملكة تسعينو الساعة إيدي تغير كا كات غير كا نسا عندنا فوق دور تجي كون جنس حدا جنيا لا اللي هو تيو تعم حدا جنيا سلال كنا هتصرف في المدوي صرفوا اللي قال في الشاكات غير كان عندنا تشغل كاية تطبقيو